السلام عليكم. اليوم وصلني وجبة مصيادات أو مقاليع بأنواع وديزاينات ودرجات أولى، مضمونة وقوية كلش. عندنا هذا النوعية system كامل يجي وياها مقناطيس، مكان السجم ما سجم ينخزن بيه، كله حديد وبيه ليزر طبعا وبيه قبان بال center وتركيبه سهل كلش. وعندنا هذا النوع الثاني شوية أرخص من الأولاني، الأولاني بيه مقناطيس وهذا الثاني ما بيه مقناطيس، علم بيه ليزر و system سهل التركيب والشد وقبان ونيشان. وعندنا الثالث أرخص أنواع المصيادات، عندنا هم بيه ليزر بس ما بيه مقناطيس، system كامل قبان. الحاب عندنا كمية واصلة، اللي حاب خليه يتصل بينا على الأرقام الجوا الواردة بالشاشة إن شاء الله. تحياتي لكم.